الناس اللي بتسأل على النوتوسيل دواء كحة مهدئ للسعال ومش لاقياه. النوتوسيل ده بيحتوي على مادة الايه؟ الكلوبيراستين هيدروكلورايد. تركيز، هو عاملينه بتركيز عالي شوية، 400 مللي جرام في كل 100 مللي، لكل ال 100 مللي كلهم، يعني الازازة دي كلها عبارة عن 400. فانت بتدور عليه ومش لاقي النوتوسيل شرب مهدئ للكحة، مهدئ للسعال يعني. في سيديتوس ده مهدئ للسعال ونفس تركيب النوتوسيل بالظبط. نفس تركيب النوتوسيل بالظبط، نفس هو اهو. بص، لو انت لاحظت المادة الفعالة هنا كلوبريستين اهو، نفس الكلام بالظبط. في مادة تانية عاملين منها دواء مهدئ للسعال باسمه تجاري، اسمه توسي ستوب. فاحنا ما نحيرش روحنا، ناخد الحاجة واحنا مطمنين، وده هو ده.